السلام عليكم، معاكم هالة حجازي من قناة حلو حادق. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. احنا النهاردة عملنا مربى المشمش. بصوا قوامها ولونها رائع. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة. انا معايا كيلو مشمش غسلته كويس جدا وكمان نشفته بفوطة نظيفة. خلاص، وهبتدي بقى كده اعمل ايه؟ اشيل البذر من جوه. هشيل البذر وهقطعه كده، كل مشمشية هقطعها 4 أجزاء. طبعا انتوا عارفين احنا في موسم المشمش. ما شاء الله المشمش السنة دي كتير في السوق، والمربى طبعا زي ما حضراتكم عارفين بقت غالية جدا. وطبعا احسن حاجة انك تعمليها في البيت ضمنها وضمن نظافتها وضمنها ان هي فاكهة حقيقية من غير جيلي بقى ومن غير اي اضافات ولا مواد حافظة ولا اي حاجة ابدا. هتعملي احلى مربى لولادك. هناخد بقى الكمية كلها كده وهنفصصها، نشيل البذر من جوه ونقطعها 4 تربع. كمان المربات بتبقى حلوة جدا، احنا بنحتفظ بيها لغاية موسم الشتاء. بتبقى جميلة جدا مع في السندوتشات للولاد اللي رايحين المدرسة. بتبقى جميلة ومغذية وحاجة كده بتبقى تحفة، وخصوصا ان انتي عاملاها بايديكي. خلاص، هنخلص الكمية كلها وهحطها كده في حلة تكون واسعة شوية. هحط على كيلو المشمش كيلو سكر، يبقى كيلو الفاكهة بياخد كيلو سكر. خلاص، من غير بقى اي اضافات تانية خالص. هنقلبه بقى كده كويس جدا لغاية اما كل ثمرات المشمش تتغلف بالسكر. خلاص، هغطيها بقى واحطها في التلاجة ليلة كاملة، يعني من بالليل للصبح. بصوا بقى نزلت كل ميتها ازاي. بصوا السائل اللي نزل من المشمش. الخطوة دي يا جماعة مهمة جدا، يعني وبلاش تستعجلي على الفاكهة وتعمليها من غير ما تبيتيها مع السكر، علشان هي لما بتنزل ميتها بتديكي كده جيلي كده بيبقى ليه طعم حلو قوي، بيبقى الفاكهة ليها طعم حلو قوي، وبتبقى المربى مظبوطة جدا. هنحطها بقى على نار متوسطة. خلاص، ونقلبها كويس ونحطها على نار متوسطة. خلاص، وتفضلي بقى كده تقلبي فيها. هتلاقيها طبعا في الاول فارت قوي، طبعا احنا عاملين الحلة كبيرة عشان كده فارت قوي، وبعد كده ابتدت تهبط. اول ما تهبط هاخد بقى الريم ده كله واشيله من على وش الحلة. ودي برضو خطوة مهمة جدا عشان الريم ده بيتكتل وبيبقى شكله وحش قوي في المربى. هحاول بقدر الامكان ان انا اطلع كل الريم احطه كده في طبق، وده طبعا مش هستعمله في اي حاجة. اهو بصوا بقى الريم كله بطلعه كده في طبق لوحده بره. خلاص، وقلبي بقى كويس جدا. بصوا بقى شكل المربى من تحت شكلها عامل ازاي، شكل المشمش لونه وشكله. اول ما بتهبط كده من الفوران وبشيل الريم، بعصر عليها ليمونتين. خلاص، هعصر ليمونتين على كمية المربى ديت، وهقلبها برضو كويس جدا. وبعد ما اعصر عليها الليمونتين هسيبها كده قد 10 دقايق على النار. طبعا انا بوطي النار بقى وببتدي ان انا اقلب فيها باستمرار علشان ما تلزقش من تحت. خلاص، بعد ما بسيبها 10 دقايق ببتدي بقى اختبرها. هختبرها ازاي؟ هنجيب طبق كده صغير واخد من المربى ديت شوية كده في طبق. اهو بصوا، هاخد شوية في الطبق الصغير وابردهم خالص. طبعا هطفي عليها بقى واحط الطبق الصغير في التلاجة واخليه يبرد خالص. ولما الاقيه بالقوام كده يبقى المربى عندي خلاص استوت وبقت كويسة جدا.
خلاص هبتدي بقى اجيب برطمانات تكون نظيفة مغسولة ومتنشفة، ما يكونش فيها نقطة مية، ويكون ليها طبعا غطا محكم، وده مهم. هاخد بقى المربى كده هون وهعبيها في البرطمانات بعد ما تكون المربى بردت عندي خالص. علشان بعد كده هغطيها واحطها في التلاجة. بصوا بقى قوامها عامل ازاي وانا بعبيها، قوامها حلو جدا، وبألف هنا وشفا مقدما. ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة، وياريت تجربوها وتقولوا لي رأيكم. والله يا جماعة تحفة، أحلى 1000 مرة من اللي بتجيبيها من بره من الشركات، أحلى 1000 مرة من مربى الشركات. بصوا بقى لونها وقوامها حاجة كده من الخيال، وبألف هنا وشفا مقدما. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير واشتراك في القناة. سلام عليكم.